يا بلا رحمه، خرب عالي، يا مسقوعه، طرنا بالجو. بعد ما تهززت. يا ول، هي هاي الونسه؟ يا ول، ايش بيك يا ولي؟ يا ولدي، وقفيني، انا انزلي منه. وين تنزل؟ يا ولد، انزل، امانة الله ما تخلص عدد. بعدنا بداية الطريق، بس ليش قاعد هيك؟ بس بالنسبة للمتسلق مال يا جبال. ولد، ما اكو متسلق يتسلق هيك. لا، شلون يتسلق المتسلق؟ قطعت هسه. شو يصير؟ شو يصير؟ كل شيء ما يصير. بس افتح الباب، بدي انزل. يلمونه بالمكناسة. ها، بعد قامت تهزهز. الهوا يلعب. هاي بعدنا ما صعدنا. يا ولا ما راح. بعدنا بالبداية ابا. بعد شلون قامت تهزهز؟ باوع. هسه. باوع، ترى هو سلك، بس قاعد هيج على السلك طبعا. بعد. والله مو مكلم بيها يعني يا السلك. رحمه، يا ولد، احكم، صعدنا يا معوده. ايش بيك؟ انت مو رجال. يا معوده، من قال لك؟ ما تدري من قال لي؟ حطك بوقتك، انا صعدتك. ابغي. يا يمه، دحكم، ولا ما صعدنا، please. تدري هسه اذا وقعنا شو يصير؟ استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، يا يمه، يا يمه، حبك يا يمه، استغفر الله الله. علي وعلى اعدائي. امانة الله سامحيني. بعد سويت. ماكو، بس هي وهاي بنيه هم اسمها رندا ما تراسلت. هسه يعني تردني احللك؟ ثلاث بنات راسلتني البارحه بدون علمك. تردني احللك، مو؟ حلليني وهبيني. يوسف. يا يمه، دحكمان، وين صعدنا؟ كم صكو.